السلام عليكم بنات، السلام عليكم احلى متتبعات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير. نتمنى ان شاء الله تكون لكم الصحه والسلامه. نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم غادي نشارك معكم ان شاء الله واحد العشيوه ديالي هكا، تكون سهله بسيطه لذيذه وتكون لذيذه ان شاء الله. نتمنى تعجبكم ان شاء الله. المهم اللي اول مره كتشوف القناه ديالي ما تنسانيش بالتشجيع ديالها والدعم ديالها، وتابونا معايا ودير ليا الجيم. والمتبعات القدام شو كنشكرهم بزاف، كنقول لهم انا ما ينساونيش ديما بالجيم ديالهم والكومنتيرات ديالهم الزوينه. المهم غادي نخليكم معايا ان شاء الله باش تشوفوا معايا اشنو غادي نوجد العشيوه ديال اليوم. غتكون سهله بسيطه ولكن غتكون لذيذه ان شاء الله. خليكم معايا. المهم يا البنات، انا دابا غندير الحريريه الاولى. ديجا شاركتها معكم في القناه ديالي ولكن ما كاين باش نعاود نشاركها معكم. هنا حكيت البصله ومطيشه كما كتشوفوا في الكوكوت، حنوها ولا حكوها، المهم بحال بحال. صافي غادي نزيد عليها سمحوا لي، غنزيد عليها الربيع، القزبور والمعدنوس والكرفس، وغادي نزيد الزيت والعطريه والطريقه العاديه ديال الحريره بالقطانيه او الحريره المغربيه. نزيد الزيت النباتيه وغادي نزيد العطريه ديال الملحه، وغادي ندير البزار، المهم العطريه كاملين، السكنجبير والحرقوم والتحميره، التحميره كما قلت لكم. وغندير واحد القبصه ديال قرفه كتجي فيها زوينه، شويه ديال القزبور مطحون، غندير هاد الشيء كله فوق البوطه باش يتشحر. المهم نديرو هكا فوق البوطه يتشحر، غادي نغطي عليه باش يتشحر ليا هادو. عاد نزيد القطاني وغادي نمشيو دابا نوجدو واحد المرافقه اللي غادي نرفق بها هاد الحريه ديال ان شاء الله. هنا البنات غنعجن واحد العجينه اللي هي تكون بحال العجين المسمن، بحال العجين المسمن يعني عادي. درت هنا دقيق درت هنا الخليط ديال الدقيق بين الفينو والفورس، دقيق الفينو وشويه دقيق الفورس، وغنزيد الملحه حسب الذوق، وغنزيد واحد الطريقه ديال الخميره البنات، شويه واحد شويه كوب تاع الملحه، عفوا تاع الخميره، وغنزيد شويه ديال السنيده حتى هي واحد شويه هكا، غير واحد شويه. صافي هاد العجينه نعجنها بالماء دافي عادي، نعجنها مزيان. نعجن بحال العجينه ديال السمنه البنات، غادي نخليها ترتاح واحد شويه لما نوجد الحشو. المهم انا البنات الحريره تشحرت ليا، ديك اللي درت ديك الصوص ديال الحريره باش نلف فيها القطاني بعدا. صافي تشحرت ليا، غادي نزيد هنا عندي العدس والفول، غسلتهم من قبل بطبيعه الحال. البنات كندير كلشي بالزربه محدبتي ناعسه. عندي هنا الحمص، كما تشوفوا. صافي غادي ندير لها الماء، ندير هنا الماء السخون، عندي الماء السخون الماء الاخضر باش نطيب ليها الحريه ديالي دغيا. واحد القدر هكا ديال الماء ونخليها تصفر على خاطرها بما نمشي نعجن العجينه ديالي. وهانتوما معايا لان كما قلت لكم كندير كلشي بالزربه دغيا
باش نوجد العشاء قبل ما تفيق بنتي، حيت الا فاغر ما كتخلينيش كتبقى داخليها الكوزينه وتبقى جر فيا وتبقى تغوت، تنخاف تقلب عليها شي حاجه الله يحفظ. تنحاول ملي تكون نعسه ندير شي حاجه وصافي هكا. سمحوا لي حتى كنتعطل عليكم في الفيديوهات وهذا ما نلوحهمش، راكم عارفين ولا الدراري الصغار الا عندك راه ما يخليوكش ديري حتى شي حاجه، ما كتكون عندك الوقت تاع راسك. راكم عارفين عند الدراري الصغار راه يفهمني. ايوا صافي البنات، غندوز نعجن هاد العجين، غنعجنو بحال المسمن كما قلت لكم، ندلكو مزيان. المهم ها نتوما معايا صافي البنات كما شفتوا معايا بعد ما عجنت العجينه ديالي مزيان، ديكتها مزيانه البنات صافي، وبينا كنقطعها على هاد الشكل كويرات صغيورين، حيت وغادي ان شاء الله ملي غادي نكملها كلشي نقطعها بهذه الطريقه غنحطها كرتاح، وغندوز باش نصايب واحد الحشوه باش نعمرها ان شاء الله، وغادي نديرها على شكل ديال السيجار كتجي زوينه مورقه بحال الا درتيهم بورقه البسطيله، ولكن بلا ورقه البسطيله. هي السيجار بلا ورقه البسطيله. المهم كيجيو البنات زوينين الولدان ان شاء الله. نتوما معايا سمحوا لي على الصداع ديال الكوكوت بعدا، حيت راه درت الحرير كما شفتوا معايا كطيب. المهم نتوما معايا نسالي نكمل العجين هكا ونرجع معكم باش تشوفوا الحشوه ديالي. هنا البنات رجعت معكم باش تشوفوا معايا الحشوه باش غنعمر هذيك السيجاره او هذيك العجين اللي صايبت من قبل. عندي هنا البصله قطعتها هكا رقيقه، وعندي هنا الفلفله، عندي فلفله خضراء حمراء وصفراء، المهم الوان. اللي ما عندكمش الوان تقدروا تستعملوا غير فلفله خضراء ماشي مشكل. وعندي الكفته، عندي واحد المهم كميه قليله هكا 100 غرام 200 غرام الكفته. المهم نتوما يعني الكميه ديالكم شحال بغيتو ديروا ديال هذا السيجار. المهم داكشي ماشي عندي شي عبار انا درتو. المهم كل واحد وعينو ميزانو على قد داكشي. تقدر ديري شويه الكفته وشويه الفلفله وشويه البصل تعمر بها شويه د العجينه، يعني كل واحد على افراد العائله ديالو شحال بغا يدير ديال السيجار هكاك. وعندي هنا هذا شريط الارز، شريط الصينيه ديال الرز هذه زوينه. وعندي هنا فرماج حمر حتى هو. هذا ما كان البنات غندير هذه تشحر هذه البصله، غندير زيت المائده وغنزيد ليها مليحه ونزيد ليها البزار شويه ديال التحميره وشويه ديال الحرقون. حاولوا ديروا حتى الهريسه حسب الذوق اللي بغاها، اللي ما بغاش بلاش. غنديرها فوق البوطه باش تشحر ليا. وسمحوا لي على الصباع ديال الكوكوت، قلت لكم هذا الفيديو فيه شويه ديال التبرزيط، غير سمحوا لي. طيب غادي نشحر هاد البصله صافي. هذا نبدا كتشحر ليا هاد البصله، غنزيد عليها الفلفله حتى هي غادي نشحرها معاها. يتشحروا شويه ونزيد عليهم الكفته. هنا البنات خديت ديك الشعريه الصينيه درتها في الماء تكون طايب، زيد عليها ما طايب، درت غير نص ديالها البنات، ما درتهاش كامله كافياني، درت نص ديالها وخليت نص ديالها حتى من بعد. صافي درتها هكا في الماء طايب باش تطلق وغنقطعها نزيدها ان شاء الله الحشو ديالها. دابا البنات نزيد عليهم هذيك الكفته نحاول نكرفتها هكا، غادي نزيدها فيه. سمحوا لي بزاف كما قلت لكم، كنتمنى ان الصوت ديالي يكون مسموع مع الكوكوت كدير الصباح. صافي يا البنات هنا نزيد شويه د الربيع مقطع. راه تشحرات عندي ديك الكفته وداكشي كامل اللي درت، غنزيد هاد الربيع مقطع هكا كلشي
شحر عندي وصافي نكتة والبصله والفلفله. غادي نزيد عليهم ديك الشعريه الصينيه حتى هي او الشعريه د القرد بعد ما صفيتها وقطعتها بالخط. هاد الحشوه البنات كتجي لذيذه بزاف. تقدروا ديروا حتى الحوت، تقدروا ديروا لداند او الدجاج، اي حاجه ماشي ضروري ديروا كفته. المهم كل واحد شنو عنده شنو ممكن يدير. صافي البنات غنصفيهم. تقدروا هنا تزيدوا فرماج احمر محكوك، انا غندير مقطع ما عنديش محكوك. غادي نحاول نقطعو شويه صغير وغادي نزيدو كما كتشوفوا البنات. نزلتها من فوق البوطه والفرماج غنقطعو بحال هكا حيت انا بقى عندي هاد شويه وكنت مقطعه ودايره بزاف. صافي غادي ناخذ بحال هكا نقطعو عليه. هو محكوك ما كاين ما احسن انه يكون محكوك، هو مشهور ولكن معليش نقضي باللي كاين. كما قلت لكم دائما الواحد يقضي باللي عنده، وماشي ضروري نقلبوا نديروا شي حاجه ولا نكلفوا على نفسنا. دائما الواحد يقضي باللي عنده وتكون شي حاجه لذيذه وزوينه. المهم راه كتخرج الكشوه لذيذه بزاف البنات. والفرماج مع السخونيه راه كيذوب. غادي نخلي هاد الكشوه تبرد عاد نبدا نعمر بها العجينه ديالي وغادي تشوفوا معايا ان شاء الله. صافي البنات بعد ما ارتاح ليا العجين ديالي غادي نبدا نورق فيه، والحشو ديالي حتى هو راه برد ليا. غادي ناخذ هكا البنات عادي كنسرحها مزيان، كندهنها بالزيت وغادي نسرحها تكون رقيقه كما تشوفوا معايا. تقدروا تخدموا فوق الرخام او فوق الزليجه، غير انا ما فيا عرفتيني رون الدنيا بالزيت. كما قلت لكم راه كندير كلشي دغيا باش قبل ما تفيق بنتي باش نكون تهنيت من العشاء. صافي تفيق لسا تلعب ونقابلها على خاطري ونلعب معاها وداكشي. هذا مكان كما قلت لكم راه كنسرحها بحال هكا كندهنها بالزيت. غادي ناخذ هاد الحشوه واحد المعلقه بحال هكا، المهم واحد القياس. كنحاول نشكل بحال سيجار او بريوه او اي شكل بغيتو راه تقدروا ديروه البنات، ماشي ضروري بحال هكا. المهم بحال هكا تكون العجينه رقيقه، راه كيجي البنات مقرمش وزوين بهذا الشكل. صافي غادي نستوهم في الطاوه، غنطيبهم في الفران. ناخذ الطاوه ديالي كنستوهم فيها بحال هكا. غنستمروا بهذه الطريقه حتى نكملوا كاع العجينه اللي عندي. المهم غندير معكم واحده اخرى باش تشوفوا. غندير كويرات صغار ديال العجينه. الشكل تقدروا ديروا اي شكل كما بغيتو، كما قلت لكم تقدروا ديروا شكل مثلث او مربع او المهم تقدر طوي مسمنه بحال المسمن عادي هكا، ومن بعد تعمروا الوسط منه وتردوه ثاني كتشدوه بواحد الزيتونه او المهم اشكال مختلفه وكل واحد يتفنن كيف ما بغى. بحال هكا
بهذا الشكل البنات نحطهم في الطاوه ديالي. صافي غادي نستمر بهذه الطريقه حتى نكمل كاع هاد العجين اللي عندي. صافي البنات هاهم من بعد ما عمرتهم بحال هكا. المهم انا كنشعل الفران وهنا كنديرهم بشويه ديال البيض باش يتحمروا من الفوق، وغادي نرشهم باللي بغيتو بشويه الزنجلان اولا ديروا عليهم فرماج حمر من الفوق اولا البافو اولا اللي عندكم. المهم داكشي كيبقى اختياري ترشوهم باش ما بغيتو. غندير لهم هكا البيض وغادي نرشهم شويه الزنجلان وغادي ندخلهم للفران يتحمروا يطيبوا يعني عادي. صافي وغادي تشوفوهم ان شاء الله تشوفوا الشكل النهائي ديالهم كيفاش غيجي. هنا البنات الحريره ديالي بعد ما صافي طفيت عليها دارت يعني كطابت، زدت لها هنا ثاني الماء وخليتها كتطلع. غنزيد عليها نزيد فيها شويه د الروز كالروز العادي، نزيد فيها واحد الكميه هكا ديال الروز وغادي نزيد شويه الشعريه حتى هي هكا واحد شويه ديال الشعريه باش يطيب معاها. الشعريه ما كنكثروهاش بزاف حيت كتعصب، هذه هنا كتعصب ليها حريره كتبقاش تجي مزيانه. صافي غادي نخليها تطلع البنات تطلع ندوز ندورها بالدقيق. ها هو البنات الشكل النهائي ديال هاد السيجار اللي عمرت. كما شفتوا معايا بعجين ديال المسمن راه كيجيو البنات لذاذ بزاف زوينين، كيجيو مقرمشين وغزالين البنات والله العظيم. جربوهم ما تندموش عليهم نهائيا. وديال الحريره ديالي العادي يعني الحريره الحامضه ندير واحد طريف الحامض اللي بقى. هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديال اليوم. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم. شكرا لكم حبوباتي، كنشكركم بزاف. ما تنساونيش بلي جيم والتعليق ديالكم الزوينه. اكتبوا لي تعليق على الفيديو ديالي كيفاش جاكم ان شاء الله. كنشكركم بزاف والسلام عليكم.